الحقيقة والبداية اللي جرب الخيران الفن يعجبني الخيران كيجي الحماس لدرجة انه مثلا ارتلمات سكرخيات الجعبه سنق او اختي السيدور يا دارنا يسقط غير سكر غيزون تاع هو ارست كاع الشكاره ارتو عند الكتوبه ارتو تاع هو القسم تكون الاستراحة اللي سكرت العيلة على القسم. تقطع هي الصحة، هي الصحة لدرجة يعني الاستاذ يحس ليك، ولكن يتفهمي. هي اسكن لك المجلس التأديبي وهو يتفهمي وريني والو. يسني لا تفرغ، يسني لا تفرغ غالي يعني يسني تاثير المدرسة الحمد لله. وكل شيء يجي الدرجة اللي الحمد لله نقرا بخير كشمت الفروض نيك التحسين نيك غالي، ولكن يخلق ما لقى يخلق المشكل بزاف اللي غلبك الباك، خصوصا انه الظرفية الباك هي الظرفية فعلا الظرفية الباك مع تزامن يعني زوندي بديت تكشم غير العالم الاحتراف الفراقي مقرنين غسران الصحة الفنية التطويه ارديت نتمنى غير قرانت خلقي المشكل صراحة. يعني غسان تعلم غير العواد يعني يلقى شي حاجة جديدة يعني يوصل تاطاي سنين العواد تلحق شي جديد يلقى حاجة جديدة. اري قناة الفراقي الصهير يوميا توجور يعني الصهير الا اللي غا راه الزريخ الوطني زندي لا حواش غساد راه الدراري الوطني صباح دوك صارخ دار امريك يقول سكنس عاد قلنا وهي الزريخ الوطني الزريخ صافي والزريخ نهارا والزريخ نهارا واخا الزريخ، ولكن فعلا دارك خصو الوقت، ولكن التركيز اوريلي التركيز اوريلي صافي تكشمت في القسم الترسك الطريق طاري تصفر وقلانك شكون كي الصير كهضر عاود السي محمد وسكوسان، ولكن عاود خو سكوسان من بعد بنادم شكون تيغسل المراهقة يعني صافي الا نضج العمل يدخل جهدينو او وكان بامكاني العمل اللي دوبليخ انه الباك كتدوى شكون دوبليخ تقريبا 9.98 يعني راه حاجة 0.02 غيضا غنتقيس غيضا غير اللي كان هو زعما عشق بنادم ما كاينش يقول قيس سكواس. اما الحمد لله مسار الدراسي والجون عاود اخويا الحمد لله الحمد لله ما الا الاجتهاد كي التليغ الحياتي انه وراه خلوط خبا بين الامور كل حاجة راه سكا الحقنس كل حاجة عندها حقها. نسيت سميت السي محمد اللي قال حضرت التنس واخا راه وبي وقايل لا بدا الحقيقة يغوت لي وري لي والو ارتي وراتي المصداقية ورتي الحقيقة شكون الزمان كي كذب ولكن لا انت يسن الحقيقة. الحال فعلا السي محمد ايوزنك في الحقيقة انك. وكان السي محمد من بعد البكالوريا الحياة الجامعية نسن انه الطلبة غوغادير ماشي غير طلبه نطاطا طلبه تيزنيت اكز كي قالت تمازيرت نتاوي حواش نس صحيح. لكن لا طاطا ارسلت دائما غير واحد دري طاطا صحت الويد انا طاطا سكن حواشي يشوان اسلا كانت زديت ذو حواش الايام الحياة الجامعية نض مرحبا السي نادي. الفترة الجامعية يعني تقاد فترة ممتازة الفترة جميلة والناولي الزرين الفترة يعني غد الحياة الجامعية هن لا تغفالي مجموعة من الامور كانت ضرورية راه تنفع في الحياة الناس. كي الحمد لله فعلا تقبلنا اريت الزر وغينس الاعتماد على النفس تيغينا غاتيلي شكون كيسنت ميرتي الحوض الاسري العائلي عرفت تغينا تلقات واحد يعني خصك تصبر راسك خصك تسنتو غيون خصك تنظمت الوقت اللي كتنكرت باش تحضرتي les cours خصك هكا خصك هكا كيما اللي غلي خصوصا التخصص الجغرافيا فعلا ضروري كاع الحضور. اما العلاقة الفن ساحة الويد ملي غلي كي lycée من بين الدوافع اللي داري اللي كانت يعني كنت باش صغير كي صفا كان وهو رسم كون غسران يعني حسن الشوف يسكريات الطاوره عزران ساحة الويد يلقى معروف السيد حسن الشوف حسن احواش الويد وكان كي داري الشوق داري الشوق نحضر غير الاجواء الطلبان من كل قسم دنار تلعب حواش يجيني استغاني كاني الهاجس باش انجح زوا حتى كي اكتشف من الناس غالي خلنا. العام الاولينو عشان نشوف سوري اللي غين يوم زالي licence سوري اللي غين. اش كيغ ويخنو لا كيدوزان ال matériel نسكر منه السهرات غير تقريبا ونحاول نتبع كان الصراحة افخل الاجواء ان اوريا عجبنس. وكعجبنس. اوريا عجبنس. زين تقريبا يغنيت انه حسن تشوفي كتنتن. يوسيات المسؤولية بزاف. المسؤولية باهره مقور. يوسيات المسؤولية وكان كاين يعني نقول غير الجانب اللي غتنشط يسمى المغيراني كتا فوقيات غفوسن اش كنيحوش اللي غفخن باللي ان حسن كان ارس نسكر حتى يمنسي باش الحجن. ايه. وكيتقى الطالب ارتكرتي من سي الطلبة راه شيء لا يتقبله العقل. زيد كان حسن حسن الشوفي قال الانسان اللي تدافع عن يفكا يعز درس الخير فعلا يعز درس الخير يعني يكان توكا مراكين خير انه يكان توكا باش الخير اكيلي اش كتوري الخير كتسب تمارك صحة الود ولكن فعلا لا نغين اغلبية الدراري انه تعلمت صحة الود زحواش لا علاقة لهم بأعناق مطاطا. تعلم الصحة صحة الويد يعني كاع بمثابة مدرسة أي كاع صحة الويد. صحة الويد فعلا.